Bonjour les princesses et les princes، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح النور، صباح الورد. صبحتوا باش تعاودوا. مرحبا بكم عند السعدية السولاي، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. اليوم نمشي la mairie البنات، نشوف على les changements de l'adresse ديال ال passeport وديال la carte وداكشي اللي يقولوا في القناة، واش نبدلوه ولا لا. غنشوف دابا في la mairie. هانتوما معايا وانا معاكم. هاني دابا في la mairie، غندخل ليه. وغادي نشوفو اش غيقولوا لينا. مع حتى انايا غير كن déménager، chaque fois كنبدل، يفوت عام ن déménager، وهاد المرة صافي ما باقيش غن déménager. غنشوف دابا معاهم. هانتوما معايا، هانتوما معايا، هانتوما معايا. حنا دابا داخلين داخلين داخلين. غنشوفو. Bonjour. Excusez-moi, pour le service d'état civil, s'il vous plaît. C'est pour savoir, c'est pour un changement d'adresse de la pièce d'identité. Pour la pièce d'identité? Ouais. Ah, c'est pas obligatoire de changer l'adresse sur la pièce d'identité. Ah ouais? Non, c'est pas obligatoire. Parce qu'ils m'ont dit, parce que j'ai une chaîne YouTube. J'ai une chaîne YouTube. Ils m'ont dit, faut, sur la carte, il va voir la même adresse où j'habite maintenant. Parce que j'ai ouvert mon compte. C'est ça? Une chaîne YouTube, c'est Ouais. Non, c'est vrai. Pourquoi c'est pas Ouais. Merci. Ben, donc oui, ils disent c'est obligatoire d'avoir la pièce d'identité où il y a l'adresse où j'ai ouvert le compte. D'accord, je vais voir avec mes collègues. Merci beaucoup. Merci. دابا غنتسنى. Bonjour. Oui, bonjour. Excusez-moi, c'est pour un changement d'adresse. Parce que j'ai une chaîne YouTube et ils m'ont demandé sur la pièce d'identité et il faut que ce soit le même adresse que j'ai ouvert mon compte. Vous voulez changer votre adresse sur votre carte d'identité? Oui. Oui, je vous donne la liste des pièces à changer. Parce qu'il y en a qui me disent c'est pas obligé, mais là ils me disent c'est obligé, ouais. Très bien. C'est pour vous, hein? Oui, c'est pour moi, oui. Alors, bien penser à prendre rendez-vous à ce numéro de téléphone. Il faudra une seule photo d'identité, un justificatif de domicile de moins d'un an. Vous en choisissez un parmi cette liste. D'accord. Et votre carte d'identité. D'accord. Original plus photocopie. Est-ce qu'il y a des timbres fiscaux ou pas? Non, non, c'est gratuit. Et pour mon fils aussi, parce qu'il n'est pas Mineur? Encore majeur, il est encore mineur, ouais. Elle est mineure? Ouais, il a 17, ouais. Non, non. Merci. Normalement, si on change sur la pièce d'identité quand on voyage sur le passeport, c'est pas grave. Non, c'est pas un souci de C'est passeport, pas- c'est plus la durée de validité qui. D'accord. L'adresse. D'accord, il n'y a pas de souci. Donc, présence de l'enfant obligatoire, D'accord. le jour du rendez-vous. Oui, bien sûr. Bien penser à prendre rendez-vous aussi à ce numéro. Il faudra une seule photo d'identité, D'accord. un justificatif de domicile, donc le même que vous, hein. D'accord. Sa pièce d'identité à votre fille, D'accord. plus photocopie, et la vôtre actuelle pour le jour du rendez-vous, pour le dossier de votre fille. D'accord, il n'y a pas de souci. Et là, il y a combien d'attentes pour? Faut appeler, je peux pas vous dire. Ah, c'est pas. Ouais, je crois qu'on est à début décembre, début janvier. D'accord. D'accord, merci beaucoup. Bonne journée, au revoir. Au revoir. À vous. Voilà, j'ai tout ramené. Voilà, دابا جبتهم معايا. جبتهم معايا، غادي باش نبدل la carte. ما حتى هنايا مشكل نهار يطلبوا ليا le changement de. Pourquoi je vais aller là-bas? Moi, je vais prendre le bus. باش نبدل الا طلبوا ليا l'adresse, la carte, وباش يكون فيه نفس l'adresse. البنات، دابا حنايا في فرنسا، ما الا غتبدلي un changement d'adresse بلاتي، الا غتبدلو un changement d'adresse، كتمشيو la mairie كيما درت انايا. كتمشي la mairie وكتقول لهم غتبدلي la carte، وكيعطيو لك هاد الوراق هادو. شفتوهم؟ هما البنات والولاد، ها هما. ملي كتمشي la mairie باش تقول لي غتبدل la carte ديالك، كيقولوا لك c'est pas obligatoire تبدلي l'adresse، mais ملي كتقول لهم على القناه عاد كيقولوا لك oui، ça veut dire t'es obligée تبدلي l'adresse ديالك. وملي كتمشي عندهم ويطلبوا لهم باش تبدلي l'adresse، كيطلبوا لك غير جوج تصاور، la quittance الكرا ولا الضو ولا الماء اللي كانت عندك، وجوج تصاور ديالك، وتاخدي ال rendez-vous وتمشي عندهم. ملي كتدفعيها، قال لي دابا الا دفعتها انايا جبت لهم في هذا الشهر، قولي من هنا mois janvier. قولي مع دابا les fêtes Noël، اويلي، مع دابا les fêtes Noël وداكشي، على داكشي غتعطل. الا دفعتها دابا انايا غتجي في ديسمبر، كاينين les jours fériés و Noël وداكشي، هداكشي غطول ليا. انا اش غندير؟ غنخليها حتى يفوتوا les fêtes de Noël وكلشي، وعاد نمشي ندفع la carte ديالي، و même temps نبدل ديال ولدي معانا. ديال ولدي الا ما بدلتها، ما عندناش نفس l'adresse، المشكل عاوتاني غيكون عندي في la douane في المغرب. مع ولدي عنده جوج سميات، عنده السميه ديالي وديال ديال باها البنات. وفي المغرب ديما ملي كنمشي للمغرب ديما كيقولوا لي زعما ملي كان باقي ولدي ما هو يعني pas majeur، هو باقي mineur، وكيقولوا لي ال divorce ديالي. ديما ملي كندوز في la douane، surtout ملي كندخل، ملي كنجي في المغرب لفرنسا، ديما في المغرب la douane المغرب، ملي غادي نرجع لهنايا كيسولوني على ال divorce، la garde ديال ولدي، واش عندي الوراق ديال la garde. ها البنات، سمحوا لي. ودابا هذاك الشيء، même temps غن profiter ملي نبدل ديالي باش الا طلبوا ليا مالين القناه، وديك الساعه نبدل ديال ولدي même temps، ندير بجوج هما، خسره والو. وحنا هنايا ملي كتبدلي la carte، تبدلي l'adresse وداكشي، ما تخلصي حتى سنتيم، 2 ريال ما تخلصيها، لا timbre لا والو. تقول قلتها ليهم غير عندك نطيحوا عليا شي شجره. ودابا غنمشي لا كيما قلت لكم، ما كتخلصي والو. كتجي شعي داك الورق اللي قالوا لك، اللي غير ديال الكرا ولا الضو و la carte القديمه، الورقه ديال الضو ولا ديال الكرا اللي فيها l'adresse جديده، و la carte ديالك وجوج تصاور، وتجي تدفعيها وياخذ les empreintes ديالك والصراف وتسناي la carte ديالك. ما عرفت واش جهلت مزيان، مع ما بغيتش نبين ليه واش كن filmer انايا، واش كن filmer. وحضرت التليفون كنت كن filmer. مخبيه. مع ملي قالت ليه هذه، قالت لي c'est pas obligatoire. ملي قلت ليه على القناه عاد قالت لي oui, d'accord, y a pas de souci, oui. وصافي عرفت البنات، البرد وصافي. دابا هنا ندخل للدار. مع جيت للخدمه ومشيت la poste، من la poste la mairie، ودابا هداك الشيء فيلميت لكم شويه. دابا غنمشيو للدار. ما عرفتش واش الطوبيس ولا باقي. نمشيو للدار ونشربوا شي حاجه سخونه نسخنوا به ونتكاو شويه ان شاء الله. ودي ما كاينش اليوم، ما كاين حد حد، ما كاين حد. وصافي، وديك الساعه انتم معايا، حنا معاكم. هكا دايره واحد المكازه هنايا زوينه، والله الا زوينه. Après صافي، on verra ان شاء الله. دابا غنتسناو الطوبيس. ايوا انا دابا قلت لكم على la carte. اللي الناس اللي كاينين هنا في فرنسا، اللي غايدير changement l'adresse ديال la pièce d'identité ديالو، ديال la carte، يجي la mairie. La mairie ما عرفت كل واحد فين، كاين اللي كيمشي la sous-préfecture، كاين حنايا هنا في ليون كتمشي غير la mairie اللي قريب ليك. La mairie اللي قريب ليك كتمشي ليه كيما درت انا. بغيت غير نصور زعما نفيلميكم اش من قانون كيديروا هنايا ولا على la carte وداكشي وصافي. حنا كنمشيو la mairie هكا، تسولي على livret de famille ديالك ولا passeport ولا، وسولتو على ال passeport باش نيت انا نعرف، باش نشوف اش كندير مع la douane. هما compliqué شويه، surtout في المغرب عندنا. سمحوا لي، واخا انا مغربيه، la vérité, ça sort de la bouche des enfants، كنقول غير الصراحه. واش غنقول لكم، ال passeport, c'est pas obligé باش تبدلي l'adresse ولا، ماشي ضروري. Le plus important، سمحوا لي، le plus important هي la carte، صافي، والما باقي c'est pas important. ودابا نتسنى الطوبيس. بقات ليه، لا ها هو جا، ها هو جا. مش ما فيا اللي يمشي. تمشيت الليل كامل وحنا في الزنقه، وجيت ليها في الصباح وقتي ناخد الطوبيس نمشي لداري وصافي. دايره الرياضه بالليل وبالنهار بزاف عاوتاني، شويه هاك شويه هاك. ها حنا اليوم كاين ال marché، كاين ال marché البنات والولاد، les princes, les princesses ديالي، كاين ال marché. الطوبيس جا، mais ما مشيتش كاع ال marché، y a rien، ما كاين والو، كاينه غير الخضره، الخضره، dessert، صافي. داكشي كاين غير في les supermarchés باش تقضى الخضره ديالك وكلشي. مع دابا في les marchés في هاد la période الخضره ديالو وال dessert laisse tomber، كتبقى كاع مكونجيليه، كتديها للدار même pas un jour كتولي. هنا في فرنسا، mais في المغرب لا، ماشي بحال بحال. عندنا فرنسا ديال الخضره وال dessert ديال ال marché كيجيو باسلين، ما كتبقاش مازال فيهم المذاق، كيبقاو مكونجيلين. ايوا حنا طالعين، نشوف غنجلس هنايا ونصور لكم شويه. هانتوما معايا، هانتوما معايا. طالعه دابا الطوبيس، طالعه دابا الطوبيس، هانتوما معايا. والله خديت الطوبيس غير معكازه، والله الا معكازه. شد الطوبيس من 1 كيلومتر باش نوصل للدار. وديما كندير كنمشي على رجلي. واليوم حكيت البارد، شفتو كاين البرد والضبابة، والله الا كاينه الضبابة والبرد. ايوا واش غديروا هانتوما معايا؟ حنا في الطوبيس دابا ما عرفت كنتلف كاع، والله عرفتي ما كنعرفش نمشي لهم، باقي ما ولدتش ندير هاد les vidéos وهاد الشيء، كان كتجي ليا بشي شكل. كيقولها ليا ولدي، قال لي ماما tu sais pas filmer، ما كتعرفيش تفيلمي، بحال الا كاين زنزال في يديا. سمحوا لي، هو كنتعلم. لا ملي كدير شي فيديو ولا داكشي، انا ما عنديش مع les vidéos تصاور ولا داكشي، ما عنديش معاهم انا. عذروني، ربي يخليكم، عذروني عذروني يا الحبيبات ديالي وحبيباتي ديالي، les princes les princesses ديالي، عذروني، الله يعطيكم الرضا. شفتو الضبابه؟ شفتو الضبابه؟ كاين واحد البرد كيقتل، والله الا كيقتل البرد. غنجبدها جبدها كلشي، غنجبدها على رجليا، هذاك الشيء ما كاين اللي يتمشى في هذا البرد. وليت عييت وحق الله الا عييت. البارح من 8:30 خدامه حتى 6:30، وفطرت في الخدمه معاهم 7، معاهم مع 7 وصافي. مشيت قضيت شي غراضه في la poste، après مشيت la mairie كيما شفتو. غير ما صورت لكم la poste، مع كاين بزاف البشر، واش غنصور كاع في la poste؟ ما فيه نصور لكم هاد، ماشي مشكل. وصافي حنا دابا قرب نوصل للدار. وزيد زيد الشيفون، زيد زيد الشيفون، زيد شوية الموتو، زيد زيد، وقف كاع ما بغاش كاع يمشي هاد الطوبيس. زيد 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 الشيفون، زيد شوية في الموتو. أنا مشيت voilà، أنا وصلت البنات، أنا وصلت المعكازة، وصلت والمعكازة، وصلت المعكازة، والله إلا المعكازة وحق الله. وسمحوا لي les princesses ديالي، أنا كندير شي فيديوهات غير خليها على الله وصافي، خليها واحد كاع ما غيشوف les فيديوهات ديالي غيقول هاد المحمقه اش كتفيلمينا، اش كتلوح لينا، اش كدير في يوتيوب، ما عندها حتى شي حاجه فيها المعنى في الفيديو ديالها. وانا عندي المعنى، نتعرف على les princes ديالي و les princesses ديالي، هما le plus important. ندير مع المعرفه مع الناس ديال العالم وخوتنا وخوتنا البنات والولاد. يا ويلي العربية كلات تقا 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 كلاتها، والله الا كلاتها، ومازال كنهضر دايره الماسك كنهضر. خليها الله خليها الله. كاينين les travaux هنايا، هداك الشيء كاين la circulation. يا ويلي كون مشيت برجليا، كون وصلت كنت غادي نربح سخونيه وربحت retard. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا نوقف ونصور لكم هنا هادشي هانتوما معانا. والله هنايا غيقطع ولدي البارح، والله العظيم ولدي غيقطع البارح وطاح كاع يديه ورجليها. تجرحو مسكين. هو كيغوت على ال portable، ما تهرس ليه ال portable اللي شريت ليه. الجاجه ديالو كلا تلقى هنايا هنايا هنا، طاح هنا. والله الا كلا تلقى البارح هنايا. انا كنغوت، صحابي واش مهرس، وهو كيغوت على ال portable ديالو. قال لي: يا ماما، قال لي: foutu mon portable، تهرس. قلت ليه: معليش، le plus important غير ال portable يمشي، يجي واحد اخر. ايوا الله يجيب فيها خير. ما عرفت واش غتعجبكم هاد la vidéo، غير هاد la vidéo خلقتها اليوم وصافي وصافي. ما عرفت، الا عجبتكم مرحبا بكم، الف مرحبا. الا ما عجبتكم مرحبا بكم، الف مرحبا. اللي درتوها مرحبا بكم. اللي جات عند les princes و les princesses ديالي، يكون مزيان ولا خايب، على الراس والعين، على الراس والعين. les princes، les princesses، بلا بكم والو. وحق الله نتوما اللي تطلعونا، نتوما اللي تهبطونا. اللي بغيتوها حنا معاكم ان شاء الله. هاد الدنيا ما يدي حتى حد حتى حاجه، اليوم كاينين غدا ما كاينينش. والله كنت غندير شحال من دقيقه برجلي كون وصلت الطوبيس، درت فيها ساعه. ويلي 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 ويلي. عندي الساروت في القناة. ايوا غنشوفو دابا، غنهبط في الطوبيس دابايا، غنمشي. عرفتي علاش مبلوك الطوبيس؟ كاينين les travaux وكاين حاشاكم la camion la poubelle هو اللي كاين في القدام، حبس الطوبيس. قلت ليها خليها. دابا ندوزو غير نوقع باقي موصل. ايوا ها حنا ها حنا ها حنا باقي ما وصلنا. واحد شويه لا غير كاين هي، شفتو لا غير، ما عرفتش واش كتشوفو معايا، لا غير كاين هي ما عندوش الحق يحل هنايا باش الناس الكبار ما يطيحوش. الا طاحوا هما اللي غادي ياكل دقه. شوفوا ها هي هذيك الدرجه، حنا وصلنا l'arrêt bus، ما غاديش يحل دابا، حتى يوصل لبلاصتو غادي يحل. نتسناو، باقي ال camion la poubelle، واحد الكاميو اخر، جوج كاميوات اللي مبلوكين الطريق. ايوا مزيان، وكنشكر كاع الناس اللي معايا اللي عاونوني بزاف بزاف بزاف. les princes و les princesses، كنشكركم بقلبي، ولا اش كتقولوا بالحساب ديال cœur، بزاف بزاف وكنشكركم، ربي يخليكم. و اجوا معايا نعرض عليكم تاخذوا شي قهوه عندي اللي بغيتو. اللي جا عندي مرحبا بي، اللي جا اليوم مرحبا بي، يجي زورنا مرحبا بي، على الراس والعين. الدار الكبيرة، ميرسي. الدار الكبيرة، الدار الكبيرة. ويلي ويلي ويلي، البرد البرد، شتو شتو شتو، البرد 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 البرد، ويلي ويلي ويلي. وهاد la vidéo اللي درت بحال الا شاده الجبل بحال الزنزال، استغفر الله العظيم. تبوجه هنا تبوجه هنا، تهبط طلع. واش هادي la vidéo ولا سايقه الطوموبيل ولا الله اعلم. قبلوا عليا، سمحوا ليا سمحوا ليا سمحوا ليا. انا ندخل ناخذ الخبز ديالي وصافي. هذيك الساعه. ندخلوا. Bonjour, vous allez bien? Ça va, froid? Ouais, il fait froid. Oh là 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 là. Ouais, aujourd'hui aussi. Je mets la veste et tout et je suis gelé. Ouais, il fait vraiment froid aujourd'hui. Pardon? Oui, s'il vous plaît, comme d'habitude. Pour aller dans celle-là. Hein. Ouais. Voilà. C'est passé. Et voici. Merci beaucoup. Hop. Merci bien. Bonne Bonne journée. journée. À vous aussi. Au revoir. Au revoir. أنا دابا خديت الخبز البنات. خديت الباكات هادي باقي سخونة، والله الا باقي سخونة. انا دابا وصلت للدار، هانتوما معايا. هانتوما معايا نحل نشوف اش كاين شي courrier ولا ما كاينش. ما هنايا انا عزيزه عليا la boîte ديال المغرب، la boîte اللي دخل ديال المغرب كنموت عليه، كنحماق على la boîte ديال المغرب. ما كيكون فيه والو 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 والو. هنا كاينه واحد الجرده، شفتوها البنات؟ هنا كاينه الجرده في الصيف ملي كيكون الحال مزيان كنهبطو هنايا، غيهبط هنايا هو ولادو ولا زعما كان الحمد لله زوين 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 زوين. وصافي وصافي، ها حنا وصلنا. دابا غنقطع معاكم la vidéo ونقول لكم نهاركم مبروك وشكرا بزاف على المشاركات les princes, les princesses ديالي، ربي يخليكم ويحفظكم. ها هو هذيك الجرده اللي قلت لكم شفتوها تماك، وهنا كامل الحمد لله كاين الامان الحمد لله. ودابا احنا وصلنا للدار، ونتمنى لكم نهاركم مبروك ان شاء الله، وشكرا بزاف. هنا نقطع la vidéo ونقول لكم bisous bisous البنات والولاد، les princesses, les princes، كنبوسكم كنحمق عليكم.